بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. فإن الله سبحانه وتعالى أوجب على العباد أن يعبدوه، خلقهم لذلك، قال: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدوني، أي يوحدوني. وهذا حقه على عباده سبحانه وتعالى، أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا، بهذا الشرط، لأن هناك وهم كثير من يعبدون الله ويعبدون معه غيره، فيشركون بالله عز وجل. وأغلب العرب كانوا على هذا، أنهم كانوا يعبدون الله لكنهم يشركون مع الله آلهة أخرى. فبعث الله رسله لينذروا الناس عن الشرك وعبادة غير الله معه سبحانه وتعالى. فالعبادة حق لله وحده، وعبادة غيره عبادة باطلة بغير حق، لأن هذه المخلوقات كلها عبيد لله ومخلوقات لله عز وجل، فكيف تشرك معه؟ قد ضرب الله مثلا لذلك بأن يكون للإنسان مملوك، ثم المملوك يشارك سيده في ملكه. ضرب لكم مثلا من أنفسكم، هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم. إذا كانوا لا يرضون أن يشاركهم مماليكهم، فكيف يرضون لله أن يشاركه عبيده الذين هم مخلوقون له وهم محتاجون إليه سبحانه وتعالى، وهو الغني الحميد. إذا كان الإنسان لا يرضى أن يشاركه مملوكه، فكيف يرضون لله أن يشركوا به شيئا من عبيده ومخلوقاته؟ فهم يجيزون في حق الله ما لا يجيزونه في حقهم، فهو المستحق للعبادة، وهو المستحق للحمد والشكر. والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.